بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، أصدقائي صديقاتي إخواني أخواتي كل المتتبعين، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي غادي يكون تتمة ديال المحور الأول من لا كونطابيليتي جينيرال لو كونت. ودابا غادي نخدمو آخر رقم 3 غادي نخدمو لو كونت اكولون ماريي. كما كتلاحظوا لو كونت اكولون ماريي بمعنى ماريي يعني متزوج، يعني لو ديبي لو كريدي كاينين فواحد طابلو. كما كتلاحظوا هذه هي لا شيما ديال لو كونت اكولون ماريي. كما كنعرفوا هاد لو كونت اصلا لو كونت كنخدموا غير على واحد لو كونت من البلان كونطابل. كما كتشوفوا هنا غادي يكون عندنا لو نيميرو دو كونت بحال لو كونت اكولون سيباري. هنا غادي يكون عندنا لو نون دو كونت. كما كتلاحظوا هنا غادي تكون عندنا لا دات، هنا ليبيلي. هنا الحاجه اللي غادي تزاد عندنا واحد السميه جديده هي اللي هي موفمون. لو موفمون لو ديبي ديالها اي لو كريدي. هنا لو نون ديال لو نون دو كونت، لو نيميرو دو كونت باينه، هو لو كونت الارقام اللي كيكونوا في لو بلان كونطابل. لو نون دو كونت هي بنك، كيس، اشار مارشانديز، فورنيسور، كليون، اكسيتيرا. لي كونت كيكون عندهم 4 الارقام او لا 5 في لو بلان كونطابل. هنا عندنا لا دات كنديرو هنا لا دات ديال لوبيراسيون، امتى وقعت لنا هاد لوبيراسيون. لي بيري كما شرحنا في لي فيديو اللي سابقين، لي بيري هو ليكسبريسيون ديال لوبيراسيون. حنا شرينا شي حاجه يعني راه شرينا، يعني داك ليكسبريسيون شنو شرينا. لو موفمون اللي هي شنو كيوقع لنا في هاد ليكزيرسيس هذا. طابلو ديال لو كونت اكولون شيماتيك ولو كونت اكولون سيباري ما كتكونش عندنا الموفمون، كنديرو ديريكتومون لو مونطون. هنا في لو كونت اكولون ماريي حيتاش كنجمعوا لو ديبي و لو كريدي، داكشي علاش كنديروا هاد الموفمون. يعني كيكون عندنا واحد لو سولد في الاخر اللي كنحسبوا. يعني الموفمون هي لو ديبي لو كريدي ديال لوبيراسيون، شنو شرينا ولا شنو بعنا، شنو دخلنا شنو خرجنا كنكتبوا هنا. يعني لو موفمون هي الحركه ديال لونتربريز، يعني لي زوبيراسيون اللي كديرها لونتربريز شاك جور. لوبيراسيون الا كانت عندنا في الديبي كنكتبوها في الديبي، كنديروا المونطون ديالها في الديبي، الا كانت في الكريدي كنديروه في الكريدي. من بعد كيجي واحد لو سولد اللي خصنا نحسبوه. لو سولد ديبيتور كريديتور. لو سولد كنا كنحسبوه في لو كونت اكولون سيباري وفي لو كونت شيماتيك اللي كنحسبوه للاخر باش كان ايكيليبريو به لو توتال لو ديبي اي لو كريدي. مزيان. لا لوبيراسيون كتكون عندنا لا دات كنكتبوها هنا، كون عندك ليبي اللي كديرو هنا كيكون لك لو مونطون. الا كان لو مونطون في الديبي كنكتبوه في الديبي وما كنديرو والو في الكريدي. حيتاش مثلا عندنا واحد لوبيراسيون ما يمكنش خدامين مثلا ناخذوا لا بنك، راه ما يمكنش تكون اوبيراسيون وحده فيها لا بنك ديبي وفيها الكريدي في نفس الوقت، ما يمكنش. يعني الا كانت في الديبي ما كتكونش في الكريدي، والا كانت في الكريدي ما كتكونش في الديبي. مزيان. ملي كنجيو نحسبوا السولد ديال لوبيراسيون الاولى ديما كنديروا لو ديبي موان لو كريدي. هادشي كامل كنديروا لو ديبي موان لو كريدي. في حاله ما الا خرج لنا بوزيتيف يعني راه في الديبي، خرج لنا نيجاتيف راه في الكريدي. يعني هنا بوزيتيف وهنا نيجاتيف. مثلا كانت عندنا هنا 5000 وهنا صفر، يعني ديريكتومون 5000 ناقص صفر هي 5000 يعني بوزيتيف، يعني غادي نكتبو هنا وهنا غادي نديرو تير. الا كانت عندنا هنا صفر وعندنا هنا 5000 يعني صفر ناقص 5000 هي موان 5000 كنكتبوها. كندوزو لوبيراسيون الثانيه.
لوبيراسيون الثانيه الى غادي نكتبو هنا لو سولد، يعني لو سولد نمسحو الشي الفوق. يعني لو سولد لوبيراسيون الاولى، لو سولد ايتيغال دي بي موان الكريدي. عندك جوج ديال الحالات، موان بليس. موان كتعطيك لو سولد كريديتور، لو سولد كريديتور، و بليس كتعطيك لو سولد ديبيتور. مزيان. هادي في لوبيراسيون الاولى. ملي كنجيو لوبيراسيون الثانيه، لوبيراسيون الثانيه عندك جوج د الحالات. الا كان لو سولد ديبيتور، يعني ملي كتجي تحسب هاد لو سولد ديال لوبيراسيون الثانيه، الا كان عندنا لو سولد ديبيتور كتزيد عليه الديبي وكتنقص منه الكريدي وكيعطيك واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. الا خرج لك بوزيتيف هو الديبي، الا خرج لك نيجاتيف كتكتبو في الكريدي. يعني سي le solde du première opération est débiteur, alors le solde du deuxième opération est يعني si le solde du première opération يعني هذا إلا كان ديبيتور، يعني هنا كنزيدو عليه، يعني لو سولد هنا لو سولد دوزيام اوبيراسيون. هاد لو سولد هذا اللي غادي نحسبوه هنا شنو كيساوي لنا؟ لو ديبي ديال الاول، يعني الديبي ديال اوبيراسيون بروميير اوبيراسيون زائد هاد لوبيراسيون مثلا هذا قلنا الا كان عندنا لو سولد ديبيتور، يعني زائد لو ديبي ديال دوزيام اوبيراسيون موان لو كريدي ديال دوزيام اوبيراسيون. هذا هو باش كنحسبوه. يعني ملي كيكون عندك لو سولد في لا بروميير اوبيراسيون بوزيتيف، ملي كتجي كتحسب لو سولد ديال دوزيام اوبيراسيون كدير ديبي هذا موان بليس بليس لو ديبي موان لو كريدي. هذا يعني اللي كيعطينا واحد لاصوم. يعني هاد لاصوم هادي فيها جوج د الحالات، هادي فيها جوج د الحالات. الا خرجت لنا بوزيتيف، الا خرجت لنا نيجاتيف. الا خرجت لنا بوزيتيف راه سولد ديبيتور، الا خرجت لنا نيجاتيف راه سولد كريديتور. هادشي راه ساهل غادي نشوفو في لابليكاسيون غادي يبان لكم مزيان. دابا هادي في الحاله ديال ديبيتور. اجي الا كان عندنا هنا كريديتور، هنا كريديتور. يعني الا جينا لهنا، الا جينا لهاد لوبيراسيون هادي وكان عندنا هذا هنا، كان على الموفمون دي في يعني دي بي يعني هنا صفر، يعني صفر ناقص هاد الموطو هذا غادي يخرج لنا نيجاتيف، يعني لو سولد كريديتور. لو سولد كريديتور باش نخرجو باش نحسبوا لو سولد ديال لو دوزيام اوبيراسيون، يعني عندنا لو سولد كريديتور، يعني العكس ديال هادي، يعني كدير لو كريدي، كدير لو سولد كريديتور ديال لو بروميير اوبيراسيون بلس
غتزيد عليه لو سولد، غتزيد عليه لو سولد كريديتور ديال لوبيراسيون جوج، وغادي تنقص منه لو كريدي. هادي غادي تنقص منه لو سولد ديبيتور، غادي يعطيك واحد لاصوم. يعني الا كان عندنا لو سولد هذا كريديتور، كنبدي نزيدو عليه الكريدي وكنقصو من الدو، العكس ديال الاولى. الا خرج لنا بوزيتيف اللي نخدمو على الكريدي، الا خرج لنا بوزيتيف راه سولد كريديتور. الا خرج لنا نيجاتيف راه سولد ديبيتور. هكا كنحسبوا لو سولد. يعني هذا الشيء غادي نفهمو من بعد في واحد لابليكاسيون اللي غادي نخدموا عليها، وكنكملوا لي زوبيراسيون ديالنا. في الاخر كيخرج لنا واحد لو سولد هنا. الا كان هذا عنده، الا كان هذا لو كونت هذا عنده واحد سولد ديبيتور كيكون هنا لو سولد ديبيتور. الا كان كيكون عندنا لو سولد كريديتور كيكون هنا. مزيان، هذا هو لو كونت اكولون ماريي. اللي صعيب فيه شويه هو كيفاش انك تحسب لو سولد، حيتاش الطلبه كيدوخوا في هذا لو سولد هذا. دابا شويه غادي نشوفوا لابليكاسيون، غادي نخدموا على لابليكاسيون اللي خدمنا على لو كونت اكولون سيباري، او غادي تفهموا ان شاء الله. كما كتشوفوا عندنا لابليكاسيون هي على الشكل التالي: 1/8 سولد انيسيال لا بونك استيمي دو لا بونك استيمي 40000 الى اخره. 10/8 انكيسمون دون كريونس 15000 باغ شيك بونكير ترافاي افير ايطابليغ لو كونت بونك ا كولون. كما كتشوفوا دابا عندنا لا سوليسيون ديال هاد لابليكاسيون اللي شفنا هنا. كما قلنا هذا هو لو كادر ديال لو كونت ا كولون ماريي. كما قلنا في الشرح ديال هذا المحور هذا بانه هنا كتكون لو نون لو نيميرو دو كونت او لو نون دو كونت. يعني لو نيميرو هما طلبوا منا اننا نخدموا على لو كونت بونك، يعني لو نيميرو ديال لا كونت بونك هي واحد هو 51 41، يعني لا بونك. هنا عندنا هنا كتكون لا دات، عندنا هنا لي بيلي l'expression de l'opération, le mouvement في الديبي والكريدي. يكون عندنا واحد لو سولد ديبيتور او لا كريديتور. لوبيراسيون الاولى كتقولك بانه هو 1/8 راه عندنا واحد لو سولد انيسيال ديال لابون، يعني 1/8 سولد انيسيال. لو سولد ديال انيسيال ديال لابونك كيكون ديما في الديبي، حيتاش لو كونت ديال لابونك هو واحد لو كونت اللي هو ديبيتور، ما عندناش الكريدي. يعني كما قلنا ان لو سولد في لو بروميير اوبيراسيون كيتحسب لو ديبي موان لو كريدي، يعني 40000 ناقص صفر هو 40000. رجعت لنا 40000 بوزيتيف، يعني راه الديبي كريدي ما عندناش. لوبيراسيون الثانيه كتقولك اننا نحسب على واحد لو مارشانديز بلا بونك. مزيان، يعني 2/8 كانت عندنا واحد لا فونت دو مارشانديز. الفونت يعني حنا خرجنا السلعه، يعني الفلوس غادي يدخلوا لابونك، يعني لو ديبي 30000 ديبي، ما عندناش الكريدي. كما قلنا في الشرح بانه ملي كنبغيو نحسبوا هاد لو سولد ديال دوزيام اوبيراسيون كتكون عندنا، الا كان عندنا كنشوفوا لو سولد واش ديبيتور ولا كريديتور. هنا عندنا لو ديبي لو سولد ديبيتور، يعني لو سولد ديبيتور غادي نزيدو عليه الموفمون في الديبي، غادي نقصوا منه الموفمون ديال الكريدي. يعني شي حاجه سهله. الا خرجنا بوزيتيف راه ديبيتور، خرجنا نيجاتيف راه كريديتور. يعني 40 زائد 30 هي 70، ناقص صفر هي 70، يعني بوزيتيف ديبي. كريدي ما عندناش. لوبيراسيون 3 كتقولك بينا راه بينا، يعني خلصنا واحد لا فاكتور ديال ليكتريسيتي 5/8 paiement de
لا فاكتور ديريكتريسيتي. يعني حنا خلصنا، يعني الفلوس خرجوا من لابونك، يعني راه كريدي ماشي ديبي. شحال؟ 2000. دابا كنشوفوا لو سولد اللي قبل من هاد لوبيراسيون، يعني هاد لو سولد هذا عندنا ديبي، يعني خصنا نزيدو عليه الديبي ونقصو منه الكريدي. 70000 زائد صفر هي 70000، ناقص 2000 هي 68. 68 بوزيتيف يعني الديبي. مزيان. عندنا لوبيراسيون 7 اكيزيسيون دان بيرو، يعني 7 شهر 8 اكيزيسيون دان بيرو بشحال؟ 12000. حنا شرينا واحد البيرو، وهاد البيرو هذا يعني حنا خصنا نخلصو الفلوس، يعني نخرجو من لابونك، يعني 12000 في الكريدي. كنشوفو لو سولد اللي قبل، عندنا 68. عندنا 68 غادي نزيدوها على صفر وغنقسمو منها 12000، هي اللي غادي تعطينا 56. 56000 اللي هي سولد ديبيتور. مزيان. دابا عندنا اخر اوبيراسيون اللي هي 10 في شهر 8 اونكيسمون، يعني عندنا 10 في شهر 8 اونكيسمون انكيسمون دو كريونس اللي يعني لونكيسمون، يعني دخلوا عندنا الفلوس. واحد الكليون خلص واحد لاديت لينا حنا لي فورنيسيون، يعني 16000 بالديبي. لو كريدي ما كاينش. مزيان. دابا كنشوفو هاد لو سولد اللي قبل من هاد لوبيراسيون هادي 56000 الديبي، يعني سولد ديبيتور. غادي نزيدو عليه الديبي اللي هي 15000، يعني غتولي 71، كنقصو منو صفر كتبقى 71. سالينا ليكزيرسيس ولا لابليكاسيون ديالنا، كيبقى لنا هاد لو مونطو الاخر، هذا هو لو سولد ديال لو كونت، يعني سولد ديبيتور. والى رجعتو لو كونت اكولون سيباري غادي تلقاو بلي راه لقينا واحد لو سولد ديبيتور ديال 71000، حيت حنا خدامين في نفس ليكزيرسيس. كان هذا هو لو كونت اكولون ماريي. كنتمنى انكم تفهموه مزيان. اللي ما فهم شي حاجه يحطها في كومونتير، وانا معكم ديما. بارطاجيو هذا الفيديو مع صحابكم، وما تنساوش لايك وسبسكرايب باش تشجعونا نزيدوا لقدام ان شاء الله. انا معكم ديما. تبارك الله عليكم، والسلام عليكم ورحمه الله.